السلام عليكم واهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد. في الفيديو ده هتكلم عن هاتف ريدمي نوت 11 اللي بيجي بشاشة IPS LCD بحجم 6.6 بوصة بجودة فول اتش دي بلس ودقة 1080 في 2400 بكسل مع كثافة بكسلات 399 بكسل لكل بوصة وأبعاد عرض 20 ل 9 ومعدل تحديث 90 هرتز. طول الهاتف 163.6 مليمتر وعرض 75.8 مليمتر وسمك 8.8 مليمتر ووزن 195 جرام. وبيجي الهاتف في ظهره فريم للبلاستيك وبيدعم مدخل السماعات الخارجية 3.5 مليمتر وبيجي بسماعتين استيريو. والهاتف مقاوم للماء والغبار بمعيار الIP53. أما بالنسبة لنظام تشغيل فبيجي الهاتف بنظام تشغيل أندرويد 11 مع واجهة MIUI 12.5. أما بالنسبة للمعالج فبيجي الهاتف بمعالج ميديا تك دومينيسيتي 810 5G بدقة تصنيع 6 نانومتر وتردد بيوصل ل2.4 جيجا هرتز مع معالج رسوميات مالي G57. بيجي الهاتف ب4 أو 6 أو 8 جيجا بايت رام من نوع LPDDR4X ومساحة تخزين 128 أو 256 من نوع FS 2.2. أما بالنسبة للكاميرات فبيجي الهاتف بكاميرا خلفية مزدوجة الأساسية بدقة 50 ميجا بكسل بفتح عدسة 1.8. الكاميرا التانية بدقة 8 ميجا بكسل بفتح عدسة 2.2 للتصوير الواسع بزاوية 120 درجة. تدعم الكاميرات الخلفية بانوراما وال HDR وفلاش ليد وتصوير فيديوهات 4K بمعدل 30 فريم في الثانية. أما بالنسبة للكاميرا الأمامية فبتجي بدقة 16 ميجا بكسل بفتح عدسة 2.5. بتدعم تصوير فيديوهات فول اتش دي بمعدل 30 فريم في الثانية. بيدعم الهاتف الواي فاي وبلوتوث 5.1 والGPS والNFC والIR بلاستر والبصمة بتيجي على زرار الباور. أما بالنسبة للبطارية فبيجي الهاتف ببطارية بسعة 5000 ملي أمبير بتدعم الشحن السريع بقوة 33 واط. بيجي الهاتف في 3 ألوان الأسود والأزرق والأخضر. أما بالنسبة للسعر فسعر هاتف ريدمي نوت 11 النسخة ال4 جيجا رام مع 128 جيجا بايت بسعر $185. أما نسخة 6 جيجا بايت رام مع 128 جيجا بايت بسعر $205. أما نسخة 8 جيجا بايت رام مع 128 جيجا بايت بسعر $235. أما نسخة 8 جيجا بايت رام مع 256 جيجا بايت بسعر $265. ودي كانت كل مواصفات هاتف ريدمي نوت 11. لو عجبكم الفيديو ادعموني باللايك واشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.